اليوم أكيد رح سلم هاي الملفات. أف، وأخيراً. يا الله، شو هاي الكركبة كلها اللي حوالي؟ شبك؟ شايفتك معصبة. يا ريت عم بشتغل برا البيت، والله العظيم أهون. الكل مفكرني قاعدة بالبيت لا شغلي ولا عملي، وأنا بالحقيقة كل نهاري بين الرسائل واللابتوبات والمسجات. ولك احمدي ربك، أنا طالعة وتعب ومواصلات وبوصل لآخر نهار ما لي حيل أحكي من التعب. بس أنا ما عندي وقت أصلاً لحتى رتب يومي، شغلي آخذ لي كل وقتي. يمكن المشكلة بالشغل مو إنه برا ولا جوا، المشكلة إنه نحن ما عم نعرف ننظم أمورنا وأولوياتنا. يمكن فعلاً مو نوع الشغل هو المشكلة، المشكلة إنه نحن ما عم نعرف كيف ندير يومنا بشكل صح، وكل هذا الضغط اللي حاسين فيه مو من الشغل، من العشوائية. وانت يومك منظم ولا عم تمشيه على البركة مثلنا؟